السلام عليكم. يعني راهي الساعة راهي 7:30. 7، الوقت تاع القراية، نروح للمسيد. Déjà c'est un plaisir نصيب جداتي موجدت لي ال petit déjeuner، موجدت لي دوزاني على جي، parce que انا مع الصباح impossible نقعد نوجد et tout و voilà. Bon، البارح déjà قلنا على قداش نط اليوم صباح؟ Bon، اليوم ما كذبش، نط على 7، 7 pile نط direct، رحت وجدت روحي، لبست وكامل. وش يسميوك الزين؟ دوشت، لبست، وصبت جداتي موجدت لي petit déjeuner، voilà. يلا راح تشرب دوكا القهوة. شحال مازال لك الوقت باش تروح للمدرسة؟ لي واحد une demi-heure هكذاك. وين المدرسة؟ بعيدة قريبة؟ لا لا، قبة، هنايا في طلعة تاع قبة. وانت يا الحاجة، يعني دايما تنوضي توجدي له القهوة؟ نطيب قهوة، يشرب ومن بعد يروح للمسيد، هذه هي. دوكا انت واش عادة واش مالك تاكل الصباح؟ انا من داك الصباح، من داك كيما يقولوا انا والقوسطو، من داك ناكل بزاف، من داك ما ناكلش، من داك فيها البو تاع الجوع. سلامتك. من داك نجوزي مامي قعدي. قلت لك من داك ناكل، من داك ما ناكلش، من داك ça dépend كيفاه، ça dépend النهار. Bon مامي، فرغي لي شويه un café. هذا يسمى بلحظة ضياع تامة يعني. مازال لك نصف ساعة وتروح للمدرسة. يعني نص ساعة ونروح واش تشرب انت؟ واش ما في نشرب un café هنايا، café au lait. زيدي لي شوية حليب. قبل الذهاب. C'est bon، c'est bon، c'est bon. نعم. أيوة. كاميليا، قبل أو خلال تناوله لفطور الصباح، لو يحدثنا إسماعيل عن الشيء الذي يحبه بالمدرسة. يبدو أنه متحمس للذهاب للمدرسة. ما لا لاباس، هاي هاي، هذاك هو، هاي اسمع هاي.